الخاوه. كل 4 5. عليك. السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واخيرا بعد العناء ديال الطريق عرفتي ولا تقريبا 7 الصباح وحنا كنسوقوا حتى وصلنا لهنا. دابا تقريبا قول دابا 4:10. في اي barrage كنمشيو كنوقفوا، اي barrage كنمشيو كنوقفوا. المهم لما نقول لكم دوزنا اخاي وصلنا ان شاء الله لافران. دابا جبرتونا كاينه شوية د الثلج، باقي ما دخلناش افران بالضبط، كاينه شوية د الثلج. المهم خليكم معايا، غبرت عليكم، غادي نوصل لافران ان شاء الله وغادي نوقف ونشرح لكم علاش غبرت وفي كنت وبزاف د الحاجات. خوتي قلت لكم توصل افران و installer المسائل ديالي وغادي نوريكم افران كيفاش عامله. وجبرنا شوية د الثلج ماشي بزاف. المهم غادي نشرح لكم علاش غبت هاد الغيبة هادي كاملة وفي الضربة ديال كورونا وبزاف د الحاجات. المهم اخوتي خليكم معايا، توحشتكم بزاف، توحشنا فلوغي، توحشت الناس اللي كيسقسيوني دائما فين هو الجديد فين هو الجديد. Vidéos كنصورهم كنمونتيهم والله ما كندرك، والله ما كندرك ندخلهم اخوتي. الا كتفهم شحال من فيديو عندي ما دخلتوش، شحال من سفره عندي ما دخلتها شي مرة بسبب الشغل كان عندي ما دركت شي مرة. المهم اخوتي غادي نرجع ان شاء الله، وغادي نرجع ان شاء الله رجعه قوية، وغادي ننزل دائما فيديوهات وغنستمر ان شاء الله. المهم اخوتي تنوصل وغادي نشرح لكم علاش كنت غايب هاد المدة هادي كاملة. بيسي على خليكم معايا. المهم اخوتي، من بعد ما تانستالينا صافي، دبرنا الدويريه نكرا. المهم دويريه مزيونه، عجبتني انا، دبرتها مزيونه. المهم صراحة الله كنصحكم الا جيتو تجيو ليلة مزيونه بزاف، وحتى الثمن مزيون، وغادي نخلي لكم النمرة ديالها، وإلا بغيتو شي حاجة اتصلوا بها وريزيرفيو وما تحشموش. صراحة الله مزيونه. انا نضرب لكم واحد الدويره على الدار هذه اللي كاينه، مزيونه بزاف ونقيه ومناسبه، فهمتوا كيفاش؟ المهم خليكم معايا نضرب لكم واحد الدويره هيدا. خليكم. المهم اخوتي، صراحة الله عجبتني الدار بزاف بزاف. الشمس. السلام عليكم، انتم مزيانين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير. اليوم نهار جديد، البارح ما خرجنا شي. المهم كيف جاتكم الطبيعة على الصباح؟ صورتكم cinématique، داكشي مزيون. المهم ان شاء الله غادي نفطروا وغادي نمشيو نتصوروا مع شي مناظر هنايا، من بعد غادي نمشيو لازرو ان شاء الله. خليكم معنا، يلا الله مرحبا. بلا. التي حتى تعمر المقلب. تعمر الزجاج. هذا نعاودك على 100 درهم تاع البارح. تبارك الله عليك، شكرا، الله يحفظك. سير اخويا، الله يعاون. راسونا تقدينا هادشي هذا، عرفتي فطرونا في طنجة في ايام كانوا كيعملوها لنا بالعزاف، باقي تعقلوا كنا كنعملوها بالعزاف وكنديوها. ما بقاوش دابا قرطاس وكذا. شي برجوازي. داكشي برجوازي، والله العظيم الا تفكرت الايام. المهم اخوتي جبرتونا تاخرنا، دينا السفنج ودينا الرغايف ودينا البيض ودينا الفرماج، وليت كنهضر بحالهم. جبرتونا غادي نمشيو ان شاء الله نفطروا، وغادي ان شاء الله ملي غادي نفطروا غادي بحال والو غادي نختم لكم فيديو تما على حساب غادي نمشيو ان شاء الله نازرو، نبداو vlog جديد، حيت هذا كيبان لي طولتو بزاف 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 بزاف. المهم اخوتي بحال والو نختم لكم فيديو اما هنايا، نختم لكم هنايا ولا خليكم تشوفوا معنا فطور، خليكم تشوفوا معنا فطور، ديك الساعة نختم لكم صافي. يلا اخوتي خليكم معنا. يلا كما شفتوا اخوتي هنايا فيلات كتكراو مزيونين مزيونين الصراحة الله، كما تشوف cinématique. المهم الثلج هو فين هو، تحية الثلج كما كتعرفوا شنو كاين. ان شاء الله غادي ندخلوا نفطروا، غادي نوريكم فطور ولا ما اللي بغيتو. المهم نوريكم فطور ان شاء الله، وبقى معنا نوريكم فطور، من بعد غادي نختموا فيديو ان شاء الله. فيديو الثاني ان شاء الله في ازرو ان شاء الله، نمشيو نشوفوا القروده، نمشيو نشوفوا الثلج كيطيح ان شاء الله الى كتاب. المهم خليكم معنا، يلا peace. المهم كما كتشوفوا معنا اخوتي جبنا فطور ان شاء الله، غادي نفطروا في افران. المهم ملي غنساليو فطور ان شاء الله نمشيو لازرو. الى عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش like، subscribe وشي commentaire مزيون، نبقى ننزل لكم دائما الجديد. وباقي ما هضرت لكمش على هذيك الموضوع هذاك حتى ان شاء الله دابا باقي السفر وكذا، قررت حتى نوصل للدار ان شاء الله عاد نهضر لكم على هادشي هذا كامل. المهم اخوتي بقاو معنا ان شاء الله فيديو ثاني ان شاء الله في ازرو. كنبغيكم بزاف، مرحبا بكم معنا في افران. يلا تهلاو لنا في راسكم، peace. علي محمد اسلام. انا طلع نعاود مليح. ولا على صباحتك القهوة كل كواترو. عليك.